السلام عليكم الاخوان، معكم خوكم اشرف. فيديو جديد ومعلومه جديده. اليوم عندنا هاد volant magnétique، معلومة على volant magnétique. كما كتشوفوا هما راه كيبانوا بحال بحال، كما كتشوفوا ها هادي وهادي. بالنسبة لهادي كتكون في السيمية، هادي في السيمية وهادي في السي 90. وبالنسبة للطابلو ديالهم، لا تقولوا حكا شي فرق ماشي فرق، ها الطابلو الاول وها الطابلو الثاني. ها انتم، ها هو الطابلو الاول وها الطابلو الثاني. كيف قلت لكم الدراري، هذا ديال السي 90 وهذا ديال السي 100. الفرق فين كاين؟ الفرق كاين في ال bobinage بعدا. اولا شوف هذا غليظ، هادو راه بجوجهم طابلوات d'origine. هذا غليظ وهذا شو كي داير رقيق، يعني هذا كيطلع ال charge اكثر من هذا. وبالنسبة للهنده هنايا، شوف شحال عريضة هنايا وشوف هنا شحال رقيقه. راه نفس العبار ديال هذا ال cache هذا ديال الطابلو من هنا، هذا ال cache هذا ديال la fente من هنا ومن هنا، راه بحال بحال نفس العبار. فين محطوطة هذه راه بحال بحال، فين محطوطة هنايا هذه ديال العيار راه بجوجهم بحال بحال. وكاين واحد الاختلاف اخر هنا في الدورة، هما كيبانوا بحال بحال. الا حطيتيهم وحده فوق وحده وقديتي لهم calage T ديالهم، قديتيها خط مستقيم. انا نوريكم بلاتي نكادها درها في نفس الخط باش تيبان الفرق. صافي، ها هما مقادين في نفس الخط، ها هي ال T هنا مع ال T هنا. الا جيتي لهنايا الدبانه ديالهم اللي كتقيس في العيار، شوف هادي قداش وشوف هادي قداش. هادي ديال السي 90 طويلة وهادي ديال السي 100 بحال 125 كتكون قصيرة. شوف الا درنا هنايا، شوف فين كاين الخط، شوف الا زدنا هنايا، يعني بحال هادي فيها l'avance على هادي، وهادي مزيانه على هادي. كما كتشوفوا راه نفس العبار هنا. بالنسبة للدخله هنايا الوسط راه بحال بحال، نفس العبار اللي كاين هنا راه كاين هنا. تشد الطابلو ديال هادي تحطو يجيك هنا مع العيار هنا، تقدر تشد عاوتاني هنا يحط لك هنا، ما كيتوشي ما والو، نفس الاخر. ها كيدور libre، ها لا هنا لا هنا. ها دابا ال plan فين قلت لكم هنا في هادي، الا كان عندك الموتور ما كيتيريش شوف الفرق. ها ديال السي 50 ديك القديمة راه طويلة حتى لهنا. الا بغيتي تقاد خصك تقاد على شي volant 125. شوف شي volant 125 وقاد عليها الدبانه، حاط T مع T بحال هكا كيف قلت لكم. تحط ها هو حرف T، حرف T هنايا مع T هنايا، كتقادهم وتجي لهنا وتريقل هادو ديالك، تريقل ال volant ديالك مع شي volant 125. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، تهلا.